نحاول نشرح لكم الدروا دو ترافاي. غنعطيكم لي نوسيون دو باز ونعطيكم كيلكو ديفينيسيون اللي تقدروا تحتاجهم ان شاء الله فاش تمشيو في لومبوش ديالكم. الا لقيتو شي خدمه ان شاء الله خاصكم تكونوا عارفين لي نوسيون. نبداو باول حاجه سيتادير لارتيكل ولا القانون اللي كينظم دغوا الترافاي، سيتادير ليجيسلاسيون هي التشريعات ديال الشغل. نبداو لارتيكل 3 ليجيسلاسيون دو ترافاي، هو التشريع اللي سيتادير اللي متعلق اي حاجه متعلقه بالشغل، قانون الشغل، دوك الشروط، الواجبات، اي حاجه كنهضروا على ليجيسلاسيون دو ترافاي، سيتادير هادو هما القوانين ولا التشريعات. Le contrat de travail est un acte par lequel l'une des parties s'engage à un prix que l'autre partie s'engage à lui payer, à fournir cette dernière. Ces services personnels pour certains temps ou pour des faits déterminés. يعني واحد هذا الكونترا دو ترافاي، ديك العقده اللي كيسني لو سالاريي فاش كيخدم، سيتادير كتكون اونتر لومبلويور و لومبلويي. بيان سور هنايا بحال واحد لونغاجمون، واحد كيقول بان انا غندير واحد الخدمه ولا غندير واحد لو ترافاي، وبيان سور الاخر في ديك الكونطرا كيتعهد بانه غيخلص داك السيد، غيعطيه واحد الصالير ولا سيتادير في لا فان ديال شاك موا يعطيه واحد الفيرسمون اون كونتر بارتي على دوك لو ترافاي فورني. بيان سور في هذا الكونطرا يا اما كنقولوا لو طون اللي كيخدم، باغ اكزومبل نقدروا نقولوا الساعات اللي خاصو القانونيه اللي يخدم فيها لو سالاريي، ولا غنقولوا بانه راه عنده واحد لي طاش اللي خاصو يدير، عنده واحد المهام محدده، هي هذه ديال بور سيغتان طون ولا بور دي في ديتيرميني. هادشي هما اللي كيكونوا في الكونترا دو ترافاي، سيتادير في العقده ديال الشغل كيكونوا فيها هاد لي كونديسيون. Un deuxième caractère du contrat de travail, c'est un contrat au lien de subordination apparaît nettement. يعني انت فاش كتبغي تخدم بيان سور كتمشي كتسني واحد الكونترا دو ترافاي، بيان سور انت راه في داك لو ترافاي غيكون عندك واحد السيد، واحد الرئيس، يعني انت غتكون مرؤوس، يعني غيبدا يعطيك لي زورد، غيقول لك شنو غدير في لو ترافاي، بيان سور دون لو كادر نورم ولا بور دون لي نورم، ما يكونش عاوتاني واحد تعسف ولا غيكون واحد شي حاجه ابيوسيف، سيتادير فوق الطاقه ديالك. بيان سور هنايا انت غتسني بانك غتكون سوبوردوني، يعني اي حاجه قالوا لك في النطاق ديال المجال العمل ديالك خاصك تنفذها. هذه بيان سور كيكون في هذا الكونترا. C'est un contrat à titre onéreux. Il n'y a pas de contrat de travail si les services sont fournis gratuitement. يعني باش كتكون كنسميو كونترا ترافاي، سيتادير راه خاصهم يكونوا واحد لي كونديسيون، واحد الشروط. اشنا هما؟ بان واحد سيتادير المشغل خاصو يتعهد بانه غيفيرسي واحد الصالير، وبيان سور داك المستخدم كيتعهد بانه راه غيدير واحد الخدمه. الا ما كانوش سيتادير الا كان شي واحد غيخدم فابور ما كنسميوهاش كونترا دو ترافاي. Il n'y a pas de contrat de travail si les services sont fournis gratuitement. Alors, ما كاينش شي حاجه gratuitement. Il faut remarquer que les obligations des parties sont réciproques. يعني كاينين واحد الواجبات ولا واحد الالتزامات من سيتادير المشغل طرف المستخدم ومن طرف المستخدم تجاه المشغل، سيتادير تبادليه. Le salarié ne peut pas prétendre à une rémunération, c'est-à-dire ما يمكنليش يطالب بواحد الصالير ولا واحد اما كنسميوها ريمونيراسيون ولا صالير s'il n'a pas fourni de travail. انت ما خدمتيش دونك ما يمكنلكش تطالب، انت اصلا ما درتيش واحد الخدمه، ما يمكنلكش دونك ما يمكنلكش تطالب تقول لهم عطوني الصالير، اصلا انت ما خدمتيش، دونك انت خاصك دير واحد لو ترافاي، خاصك دير واحد العمل ولا واحد المجهود باش تاخذ مقابل ديالو الصالير.
Et l'employeur ne peut pas se plaindre d'une cessation du travail s'il ne fournit pas un salaire au travailleur. وبالنسبة عاوتاني ما يمكنش عاوتاني الواحد المشغل يجي ويحبس لواحد المستخدم الصالير ديالو وما يخلصوش، خاصو يعطيه بعدا الحقوق ديالو، يخلصوا في الصالير ديالو ويخلصوا في الكونجي ديالو. هذا سيتادير ما يمكنليش يجي ويحبس داك الكونطرا طرافاي وهو ما خلصوش اصلا، هو ما خلصوش. دونك في هذه الحاله يمكن لذاك لو سالاريي يمكن ليه يدعي ذاك لومبلويور ديالو. علاش؟ حيت وقفوه من العمل اول حاجه وما خلصوش في داك لي جور اللي خدم. سي جينيرالمون ان كونترا d'adhésion. Les clauses du contrat de travail sont généralement déterminées par l'employeur sans que le salarié ait la possibilité pratique de les discuter. Bien sûr, في الكونترا de travail كيكونوا فيها لي كونديسيون. شكون اللي كيوضع هاد لي كونديسيون؟ كيوضعهم المشغل. Bien sûr, le salarié ما كيكونش عنده الحق باش يقول لهذاك لومبلويور ديالو انا راه ما موافقش لهذا الشرط ولا شي حاجه. خاصو ياخذ داك لي كونديسيون اللي كاينين في داك الكونترا دو طرافاي، ابروندر و ليسي. عجبو الحال غيسني، ما عجبوش الحال ما عنده الحق ما يسنيش. الا ما مسناش دونك ما غاديش يخدم في داك البوست ديالو. دونك هي كنسميوها الكونترا داديزيون، سيتادير لو سالاري خاصو يوافق على دوك الشروط اللي حطهم المستخدم المشغل ديالو. C'est un contrat intuité persona ou la personne. Les obligations du salarié sont personnelles. يعني par exemple كنعرفوا فلان عنده لو نون وعنده البرينون عنده لا كارت ناسيونال، هو اللي سنا داك الكونترا دو طرافاي. بيان سور خاصو يحترم دوك الواجبات ودوك ويلتزم بهذاك الشروط اللي كاينين في ديك العقدات العمل. وهادو سيتادير كنعرفوا فلان عنده لا كارت فلان، كنعرفوا بالشخص سيتادير اوتون كو بيرسون فيزيك. Il ne peut pas faire travailler un autre à sa place. Mais par exemple انا خدام في واحد الشركه كيعرفوني، ديك الشركه كيعرفوني انا سيتادير شخصيا. ما يمكنليش انا نجيب لهم واحد السيد واحد اخر نقول لهم راه غيخدم في بلاصتي. لا، هذيك الشركه كتعرفني انا بسميتي بكنيتي بلا كارت ناسيونال بلا ادريس ديالي، كتعرفني انا. ما يمكنليش نجيب لهم واحد السيد ونقول لهم هذا راه يخدم في بلاصتي. ما هذه ما كايناش. هذه سيتادير الاعتبار الشخصي، كنعرفوا لو بيرسون فيزيك. C'est pour cela que l'employeur n'est pas tenu de remplacer un salarié retraité ou décidé par son fils. هنايا ما يمكنش باغ اكزومبل كان واحد لو سالاري كان خدام في واحد الشركه ومات، ما يمكن ليناش نجيبو ولده ولا هذاك السيد خرج تقاعد، ما يمكن ليناش نجيبو ولده ونخدموه في بلاصتو. الا بغينا نخدمو، الا السيد الا مات ولا خرج تقاعد، خاصنا نديرو كونطرا واحده اخرى، حيت الكونطرا الاول هذاك السيد راه يا اما خرج تقاعد ولا مات. دونك هذيك الكونطرا بحال ما بقاتش خدامه. دونك السيد اللي غيدخل ولده غيدخلوا ولده في بلاصتو، دونك خاصهم يديروا كونطرا دو طرافاي بسميه ديال داك الولد و نون با بالنسبه بسميه ديال الاب. سي ان كونطرا سينالاغماتيك. شنو كتعني سينالاغماتيك؟ et celui qui fait naître des obligations réciproques à la charge des deux parties. يعني كيكونوا واحد الواجبات ولا واحد الالتزامات كيكونوا من الطرفين، سيتادير من بالنسبه للمشغل تجاه المستخدم ولا بالنسبه للمستخدم تجاه المشغل، سيتادير كيكونوا دي زوبليغاسيون كيكونوا تبادليه. Chacun des contractants est à la fois débiteur et créancier. كيفاش débiteur ou créancier؟ واحد بحال دابا l'employeur خاصو يخلص لو سالاريي، دونك هذا
كيتسمى ديبيتور. علاش؟ حيت لو سالاريي كيدير واحد لو طرافاي وكيكون كيسال دار واحد المجهود وكيكون كيسال داك المشغل. يعني واحد كيكون ديبيتور، واحد كيكون كريونسي. بحال واحد كيكون كيسال الاخر والاخر كيكون مدين للاخر. هذه هي لا نوسيون ديال ديبيتور اي كريونسي. Le contrat unilatéral ne fait naître des obligations qu'à la charge de l'une des parties. يعني كنقولوا unilatéral c'est-à-dire contrat من جانب واحد، يا اما المشغل ولا المستخدم. هذه ما كنسميوهاش كونطرا، حيت الكونطرا خاصهم يكونوا فيها لي دو، خاص يكون فيها لومبلويور و لومبلويي، خاص يكونوا فيها لي دو بارتي. L'un des contractants est seulement débiteur, l'autre créancier. C'est-à-dire خاصهم يكونوا بجوج. فاش كنهضروا على هاد الكونطرا اللي كنسميوه هنا سينالاغماتيك. سينالاغماتيك c'est-à-dire qui comporte des obligations réciproques في واحد الكونطرا. c'est-à-dire كنهضروا على الواجبات ولا على الالتزامات ديال المشغل وديال المستخدم ديال لي دو. Indouzo d'abord les obligations du salaire et de l'employeur. Les 4 obligations du salaire salarié sont بالنسبة هنا كنهضروا على المستخدم. Le salarié est responsable dans le cadre de son travail, son acte, de sa négligence, de son impéritie ou de son imprudence. يعني هذاك لو سالاري كيكون مسؤول في النطاق ديال المجال ديال العمل ديالو، ودوك الافعال ولا لا رياكسيون ديالو كيفاش. بعدا لا نيغليجونس هي الا كيهمل ما كيبغيش يخدم ولا شي حاجه. بالنسبه لامبيريسي هي الحتميه كتوجب عليه باش داك لو سالاري خاصو يخدم. وبالنسبه لامبرودونس ما خاصوش يدير تحايل، باغ اكزومبل يبقى يخدم غير نص ديال لي زور ويبدا يسلات ولا شي حاجه. دونك خاصو يكون بونكتويل. اول حاجه خاصو يكون هو خاصو يتحمل المسؤوليه، وبيان سور هذه المسؤوليه كتكون في نطاق المجال ديال العمل ديالو، ما يمكنش يكون خارج نطاق المجال العمل. Le salarié est soumis à l'autorité de l'employeur dans le cadre des dispositions législatives ou réglementaires. Bien sûr, هذاك لو سالاري كيكون تحت الامره ديال المشغل ديالو في واحد المجال اللي كيحددوا ليه المشرع، سيتادير القوانين ولا التنظيمات. كيكون بيان سور كيكون داكشي ريغلومونتير، ما يمكنلناش نخدموا او هازار ولا نخليو داكشي عشوائي، خاصو يكون داكشي محدد. Du contrat de travail, de la convention collective du travail et de règlement intérieur. يعني هاد القوانين وهاد التنظيمات ملي كنجيبوهم سيتادير من لي كونفونسيون كوليكتيف ديال الترافاي، سيتادير قانون الشغل والتنظيمات الداخليه ديال المؤسسات. Le salarié est également soumis aux dispositions des textes réglementant la déontologie de la profession. يعني حتى داك المستخدم خاصو يحترم الشروط اللي كتوضعها ليه كيوضعها ليه قانون الشغل. سيتادير خاصو يلتزم بالاخلاقيات ديال المهنه، سيتادير la réglementation ديال la déontologie de la profession. La déontologie de la profession هي اخلاقيات المهنه، سيتادير باغ اكزومبل ما خاصوش يخرج الاسرار ديال المشغل ديالو، خاصو يخدم يدير الواجب ديالو بلا ما يزيد ولا ما ينقص، يخدم دون لي نورم. Le salarié doit veiller à la conservation des choses et des moyens qui lui ont été remis pour l'accomplissement du travail dont il a été chargé et doit les restituer à la fin de son travail.
باغ اكزومبل كنهضروا على واحد لو سالاريي اللي خدام في واحد الشركه، بيان سور كيكون عنده يا اما البيرو، كيكون عنده البيسي، كيكون عنده لامبريمونت. سا ديبون على البوست ديالو. بيان سور كيكونوا كيعطيوه هادو هما الكونسيرفاسيون دي شوز اي دي مويان. في النوبه الاولى فاش كيدخل يخدم كيعطيوه واحد لا ديشارج، باغ اكزومبل كيعطيوه بيسي بورطابل ولا كيعطيوه بيرو، سيتادير داكشي كيكون في الملكيه ديالو. ما حدو خدام راه هو كيستعمل داكشي. علاش كيستعملو باش يدير الخدمه، باش يكمل بوغ لاكومبليسمون دو ترافاي، يدير ديك الخدمه اللي كلفها به المشغل ديالو. بيان سور فاش الكونطرا دو ترافاي سيتادير كتغيزيليا ولا كما كتبقاش خدامه، بيان سور هاد لو سالاريي خاصو يرجع. باغ اكزومبل الا كان عنده تليفون ديال الخدمه خاصو يرجع التليفون ديال الخدمه، كانت عنده طوموبيل سيرفيس خاصو يرجعها، كان عنده بيسي بورطابل، اي حاجه كان كيخدم بها في الخدمه ديالو ما بقاش خدام، دونك هذاك دوك لي مويان اللي كانوا عنده في الحوزه ديالو خاصهم يرجعوهم للمشغل ديالو، حيت ما بقاش خدام، حيت الكونطرا دو ترافاي تريزيليات ما بقاش فعاله. Nous les obligations de l'employeur. Les salariés ont le droit de bénéficier des programmes de lutte contre l'analphabétisme et de la formation continue. Par exemple, الا كان واحد لي زون وفيه الناس اميين ما كيعرفوش يقراو، هاد لومبلويور ديالهم خاصو يدير لهم سيتادير واحد الندوات ولا واحد يجيب لهم الناس اللي متخصصين اللي يقدروا يعلموا هذوك الناس كيفاش يحسبوا كيفاش يقراو. سيتادير هذه ديال لوت كونتر لانالفابيتيزم، سيتادير محو الاميه. وبيان سور فورماسيون كونتينيو. شي واحد كيمشي كيخدم في الشركه راه ما كي سيتادير راه دائما كيكونوا واحد لي زاكtualité، كيخرجوا واحد لي نوفيل تكنولوجي اكسيتيرا، دائما كاين واحد التطور، دائما كيكونوا دي شونجمون موديفيكاسيون. علاش هاد لو سالاريي خاصو يبدا يدوز واحد الدورات تكوينيه كنسميوه التكوين المستمر، دائما باش يبقى دائما الميزاجور، دائما عارف اي حاجه خرجت جديده، شي تكنولوجي واحد لا ماشين جديده، سيتادير من بين الحقوق ديالو بانه يبدا يدوز لي فورماسيون كونتيني ولا واحد الدورات تكوينيه باش دائما كيبقى دائما كيعرف اخر المستجدات، داكشي اللي كيوقع في سوق الشغل، اي حاجه سيتادير خاصنا نبداو نديروا له واحد الدورات تكوينيه. L'employeur est tenu de délivrer aux salariés une carte de travail. خاص المشغل يعطي لذاك لو سالار المستخدم اللي عنده، يعطي واحد لا كارت كتسمى كارت دو ترافاي ولا كارت بروفيسيونيل، كتثبت بان راه هاد لو سالاري راه خدام في واحد الشركه الفلانيه وها البوست ديالو ولا دات دو ريكروتمون كيكونوا فيها لي زانفورماسيون. هذا من الواجب على المشغل يعطيها للمستخدم ديالو، يعطي واحد لا كارت كتسمى كارت بروفيسيونيل ولا كارت دو ترافاي. L'employeur est tenu de préserver la sécurité, la santé, la dignité des salariés et de veiller au maintien des règles de bonne conduite, de bonne œuvre et de bonne moralité de son entreprise. يعني المشغل واجب عليه يحمي الامن ديال سيتادير ديال لونتوراج فين كيخدم داك لو سالاري، خاصو يكون سيكوريزي، خاصو يكون مأمن محمي، ما يكونش كيخدم في شي حاجه لواحد البلاصه اللي فيها شي خطر ولا شي حاجه. دونك ديك البلاصه اللي كيخدم فيها داك لو سالاري خاصها تكون سيكوريزي. علاش؟ من اجل الحمايه ديال الصحه ديال هاد لو سالاري. بيان سيغ وتحفظ ليه حتى كنهضروا حتى على الكرامه، لا دينيتي هي الكرامه ديال داك المستخدم. et de veiller au maintien des règles de bonne conduite، هي c'est-à-dire يكون واحد سلوك جيد، لي بون موفر c'est-à-dire تكون اخلاق حسنه. بالنسبه البون موراليتي c'est-à-dire يكون حسن الخلق، c'est-à-dire هادو بالنسبه c'est-à-dire الواجبات ولا الالتزامات ديال المشغل اللي خاصو يضمنها للمستخدم. Elle est également tenue de communiquer aux salariés par écrit lors de son embauchage les dispositions relatives au domaine. Si
après ainsi que chaque modification qui leur est apportée. Par exemple, في النوبة الأولى داك لو سالاري كيسني واحد الكونترا دومبوش بيان سور كيخدم من بعد إلا وقعوا واحد لي موديفيكاسيون ولا لي شونجمون خاص هاد لو سالاري خاصو يتعلم اي حاجه تموديفيات في الكونترا باغ اكزومبل غتموديفيها البوست ولا شي حاجه بيان سور هاد لو سالاري خاصو من حقه يوصل تكون عنده لانفورماسيون اي حاجه كتعلق بهاد لي شونجمون. دابا غندوزو لي كونفونسيون كوليكتيف. Convention collective. Définition. La convention collective est un contrat écrit régissant les relations de travail conclues entre, d'une part, les représentants d'une ou plusieurs organisations syndicales des salariés les plus représentatives ou leur union, et d'autre part, soit un ou plusieurs employeurs contractant à titre personnel, soit les représentants d'une ou plusieurs organisations professionnelles des employeurs. C'est-à-dire كيكون par exemple كيكونوا واحد كان كما كنقولوا النقابات ولا الاتحاد بحال دابا الاتحاد المغربي للشغل، النقابه ديال الشغل، هادو كيكونوا يا اما كيكونوا دي زورغانيزاسيون سانديكال ولا كيكونوا دي زينيون. بيان سور هذا لو سالاري كيكون عنده الحق في الانخراط في هاد النقابات ولا الجمعيات بيان سور حيت القانون كيضمن ليه هذا الشيء. كاينين لي تيب دو كونفونسيون. كاين لا كونفونسيون كوليكتيف بو اتر سينيي بور اون ديري ديتيرميني. باغ اكزومبل كنقولوا بان راه واحد السانديكا ولا واحد اليونيون عنده غير واحد لا ديوري. باغ اكزومبل كتكون عنده عام ولا شهر ولا شي حاجه. بيان سور هنا هاد لا كونفونسيون كوليكتيف سيتادير اللي كيكونوا فيها تجمعات ديال الاكثر تمثيليه ديال المستخدمين بيان سور كيكون عندهم غير واحد لا ديوري ديتيرميني، ولا يمكن تكون عندهم اون ديوري انديتيرميني. انديتيرميني هي بحال دابا هاد الاتحاد المغربي للشغل وهاد النقابه ديال الشغل وهادو واليو ام تي ولا سي دي تي ولا كيما كيتسماوهم، هادو كيكون عندهم دي ديوري انديتيرميني سيتادير كتكون غير محدده. ou à la réalisation d'un projet. Bien sûr, il كان عندهم غير بحال دابا غنكريو واحد السانديكا ولا واحد لونيون غير باغ اكزومبل غير عنده واحد لوبجيكتيف. الى سال هذاك البروجي بيان سور هذيك ديك الكونفونسيون كوليكتيف ما كتبقاش صالحه. هادو هما سيتادير لي كونفونسيون كوليكتيف سيتادير المستخدمين كيديروا واحد النقابه ولا واحد الاتحاد. بيان سور هاد النقابه هي اللي كتدافع لهم على المصالح ديالهم، هي اللي كتحمي لهم المصالح ديالهم، هي اللي كتهضر بسميتهم. هادو هما لي كونفونسيون كوليكتيف. دابا غندوزو لانسبكسيون دو ترافاي. لانسبكسيون دو ترافاي سو كومبوز دان كور بحال ما كيتكون واحد الهيئه دانسبكسيون اي دو كونترول بحال واحد الهيئه ديال التفتيش ولا ديال المراقبه ديال الشغل بلاسي سو l'autorité du ministère du travail. هاد الهيئه كتكون تابعه ولا تحت المنضويه تحت الوزاره ديال وزاره الشغل وديال الانعاش الاجتماعي. دونك هذا الانسبكسيون ترافاي كتكون تابعه للوزاره ديال الشغل. Le rôle de l'inspection. Les agents de l'inspection de travail ont pour rôle. شنو هو هذا المفتش ديال الشغل؟ شنو الدور ديالو؟ اول حاجه concilier les employeurs et les travailleurs à propos des conflits qui peuvent les opposer. C'est-à-dire par exemple إلا وقع واحد النزاع بين المستخدم والمشغل ديالو بيان سور هذا المفتش ديال الشغل كيحاول يصلح c'est-à-dire يدير الصلح بين المشغل وبين المستخدم. Renseigner les salariés et les employeurs qui viennent s'informer auprès d'eux sur les dispositions légales qui les concernent. Par exemple, واحد المشغل ولا واحد المستخدم ما كيعرفش
شنو هما الحقوق ولا الواجبات، خاصهم معلومات. كيمشي لهذا المفتش ديال الشغل، يا اما كان مستخدم ولا مشغل، هذا الانسبكتور ديال الترافاي كيعطيه لي زانفورماسيون كيمكن ليه يعطيه يا اما لي زومبلويور ولا لومبلويي بحال. حيت هاد الناس كيكونوا ما عارفينش لي ديسبوزيسيون ليغال، ما كيكونوش عارفين الدوا دو ترافاي، ما كيكونوش عارفين شنو هما لي دوا و لي زوبليغاسيون. دونك كيمشيو باش كياخذوا معلومات من عند هاد الانسبكتور دو ترافاي. Visiter les établissements pour vérifier si les règles de la législation de travail sont bien appliquées. Bien sûr, كيديروا واحد زيارات كتكون يا اما كتكون منتظمه ولا كتكون سيتادير انوبيني، ما كتكونش متوقعه على غفله. باغ اكزومبل كيمشيو لواحد كيختاروا واحد الشركه وكيمشيو كيشوفوا واش معلق، حيت الشركات كيعلقوا بحال دابا كيكونوا كيديروا واحد الطابلو سيتادير قانون الشغل ولا شنو هما دوا الترافاي، الريغلومون انتيريور، كيشوفوا واش هاد الشيء كيحترموه. بيان سور على كيشوفوا كيفيريفيو واش الظروف لي كونديسيون اللي كيخدم فيها لو سالاري واش مزيانه، واش كياخذ السالير ديالو، واش كياخذ البولتان دو بي ديالو، كياخذ كونجي ديالو، واش عنده لا سي ان اس اس، عنده لاسيغونس مالادي اوبليغاتوار. هادو كي هما لي ريغل دو لا ليجيسلاسيون دو ترافاي، كيشوفوهم واش مابليكين ولا لا. دابا غندوزو لي كونجي انويل بي. هو باغ اكزومبل كتخدم كيفاش كتسني كونطرا، بيان سور كيكون عندك معروف كيكون عندك شهر في العام كيكون من حقك تاخذ باش كترتاح، ما يمكنلكش تبقى خدام العام كامل. كيكون عندك الحق باش واحد كيسموه الروبو لا كونجي. هاد كاينين بزاف ديال لي تيب ديال لي كونجي. كاين لو كونجي بايي et la période annuelle de repos consentie aux salariés avec maintien de la rémunération. Par exemple, معروف كياخذ كتكون عندك شهر في العام، بيان سور كترتاح، سيتادير وهاد فاش لو سالاريي كياخذ الكونجي ديالو، بيان سور الشركه ولا لومبلويور ديالو خاصو يخلصوا بداك الشهر، حيت هذاك الشهر حقه من الحق ديالو بانه خاصو يرتاح شهر، وبيان سور داك الشهر خاصو يتخلص فيه. هذا كيتسمى لو كونجي بايي انويل. كاينين لي كونجي fractionnés. Ce sont des congés répartis sur 2 ou plusieurs périodes par accord mutuel entre employeurs et salariés. Par exemple, كاينين الناس اللي ما كيبغيوش ياخذوا الكونجي كاملين ديالهم في دقه واحده، ما كيبغيش يخرج الشهر كامل، كيقسم داك الكونجي ديالو، كياخذ بحال دابا في الصيف كياخذ 15 يوم وفي الشتاء كياخذ 15 يوم. هذا هو لي كونجي فراكسيوني. Les congés périodiques sont des congés consentis à la même période de chaque année. يعني كل في نفس، بحال دابا كاين اللي كيبقى كياخذ الكونجي في نفس الشهر. بحال دابا كاين اللي كياخذوه في شهر 3 سيتادير ولا مع العطله ديال الدراري ولا في الصيف، سيتادير كيبقى ياخذوه في نفس الوقيته. بحال دابا كياخذوه في شهر 7، كل عام كيبقى كياخذوه في شهر 7. اصلا المشغل ديالو كيكون عارفو بانه راه كياخذ الكونجي ديالو في شهر 7. علاش؟ حيت ولادو كيكونوا عطله، كيبغي يجلس معاهم ولا شي حاجه، كيكون هذا لو كونجي كيكون بيريودي. Le cumul des congés et le fait de grouper les congés jusqu'à concurrence de 3 années. يعني par exemple واحد السيد ما كيخرجش كونجي، يا اما هو ما كيبغيش ياخذ كونجي ولا البوست ديالو ما كيسمحليش باش يخرج، كيكون عنده الحق يجمع 3 سنين ديال الكونجي. من مورا ديك 3 سنين كتمشي ليه داك الكيوميل. بحال دابا هذا العام ما خرجتش كونجي، عندي 30 يوم، العام الجاي كتزاد 30 على 30 شحال غتولي 60، العام الجاي عاوتاني غتولي 30، هي شحال عندي 3 سنين جمعت فيها 90 يوم. يعني الى الماكسيموم اللي يمكن لي نجمع هو 3 سنين. بحال دابا الا دخلت في العام الرابع وما خرجتش، دوك لي كونجي كيمشيو ليا، بحال ما كيبقاش عندي ديك 90 يوم. دونك كيبقاو كيتجمعوا، سيتادير كيتكوميلا الكونجي بور 3 ans، كتكون عندهم واحد لا ديوري. La cessation du contrat de travail.
la différence entre cessation et suspension du travail, du contrat de travail. يعني cessation هي كتريزيليي الكونترا، cessation ديك الكونترا ما كتبقاش خدامه. suspension كنقدروا كنديروا كنوقفوا كنحبسوا ديك الكونترا بوغ اون بيريود. كاين الفرق بين شي حاجه كتوقفها ديفينيتيفمون وشي حاجه كتمكن لك توقفها غير طومبوريغمون غير مؤقتا. lorsque le contrat de travail est résilié فاش كنريزيليو الكونترا كنهضروا على cessation de travail, cessation ديال الكونترا دو travail. chacune des parties reprend sa liberté. يعني كانت عندنا واحد الكونترا دو travail اللي كانت كتجمعنا بين لو سالاريي و لومبلويور. هذيك الكونترا تريزيليات فاش كتريزيليات كل واحد كيولي حر. هذاك لومبلويور كيولي حر و لومبلويي كيولي حر. il n'existe plus aucun lien entre elles. فهاد العلاقه ما كتبقاش شي حاجه كتجمع بيناتهم. كانت كتجمع بيناتهم ديك الكونترا ما بقاتش تريزيليات. دونك كل واحد كيولي حر وما كتبقاش شي حاجه كتجمع بيناتهم. Au contraire, la suspension du contrat de travail a pour effet de modifier temporairement les obligations de l'employeur du salarié, tant en laissant subsister entre eux un lien de droit. هي باغ اكزومبل كنقدروا نوقفوا هذيك الكونطرا راه هي ما كنريزيليوهاش ولكن يمكن لينا نديروها غير واحد كنوقفوه غير واحد المده ولكن داك الوقيته اللي كنوقفوا فيها سيتادير راه ما كيبقاوش دوك لي زوبليغاسيون ما كيبقاوش خدام لي زوبليغاسيون اونتر لومبلويور والامبلويي ما كيبقاوش في ديك البيريود اللي كنحبسوا فيها داك كنحبسوا فيها غير مؤقتا ولا كنقولوا سسبونسيون طومبورير ما كيبقاوش الواجبات بحال كيتلغاو غير ديك المده. بحال دابا حبسنا ديك الكونطرا شهر راه ديك الشهر غيكونوا دوك لي زوبليغاسيون بيان سور ما يكونش هذاك السيد اما ما خدامش ولا لومبلويور ما كيفرسش كتكون غير ديك البيريود من بعد راه كنرجعوا عادي. ولكن في ديك البيريود راه كتبقى بيناتهم واحد الرابط واحد العقده. هذاك الكونترا دو طرافاي راه كتبقى قائمه بيناتهم. علاش؟ حيت ما درنا ليهاش لا ريزيلياسيون درنا ليها غير سسبونسيون غير واحد وقفنا غير واحد الاجال قصير. داكشي علاش كيبقى ديك الرابط بيناتهم. اما في السيساسيون راه ما كيبقى حتى شي حاجه بيناتهم كل واحد كيولي حر ديال راسو. دابا شفنا داكشي ديال ليجيسلاسيون. دابا نشوفوا الديفينيسيون ديال كل حاجه. Le travail, sinon le travail. Le travail est une activité consciente et volontaire. Bien sûr, داك المشغل وداك المستخدم خاصو يكون واعي عارف عاقل عنده العقل ديالو واعي حيت غيسني كونطرا دونك خاصو يلتزم. فولونتير طوعيه ما كايناش شي حاجه كتبززها عليك ما يمكنلكش تجيب شي واحد وتخدمو بزز عندك ولا شي حاجه. داكشي خاصو يكون طواعيه هو باغي يخدم ماشي غتوبليجي على شي واحد يخدم بزز منه. ناتوريل مي بينيبل طبيعيه واحد كي اكسبتي باش غيخدم غيدير واحد المجهود والاخر غير المشغل غيخلصو ولكن خاصو يدير واحد لو طرافاي خاصو يدير واحد المجهود ما يمكنليش يتخلص هكاك باطل خاصو يخدم باسكيل كومبورت ان ايفور سيتادير داكشي علاش كنقولوا بانها بينيبل حيت خاصو يدير واحد المجهود. لو droit de travail. Le droit de travail est régi par un ensemble de textes. هذا القانون الشغل راه منظم من واحد نصوص تشريعيه ولا قانونيه. هاد النصوص التشريعيه ولا قانونيه هي qui règle les relations entre l'employeur et le salarié. هي اللي كتحدد العلاقات بين المشغل والمستخدم. كاينه l'Agence nationale pour la promotion de l'emploi et des compétences هي اللي كنسميوها l'ANAPEC هي الوكاله الوطنيه ديال انعاش الشغل والكفاءات. هاد l'ANAPEC est elle aussi un organisme administratif يعني حتى هي تابعه للدوله. C'est un établissement public placé sous l'autorité du ministère
دو ترافاي حتى هي تابعه تحت الوصايه ديال وزاره الشغل. Sa mission consiste à intervenir sur le marché du travail en assistant les personnes à la recherche d'un emploi. يعني هاد l'ANAPEC كتكون طرف بين entre l'employeur et le salarié. كيفاش؟ Par exemple, شي واحد لو جون ستاجير ولا خدا الدبلوم ديالو، بيان سور اسور اول حاجه كيفكر باش يخدم فين خاصو يمشي. خاصو يمشي لهاد لانابيك. هاد لانابيك هي اللي كتاورينتي، هي اللي كتوجهو كتقول ليه اشنو السبيسياليتي ديالك، الدومين اللي بغيتي تخدم. هذا هي كتاخذ هاد لي زانفورماسيون كتكوليكتيهم، ومن بعد هادو بحال هي اللي كتلاقي لومبلويور ومع لو سالاري، سيتادير بحال لوفر ولا دوموند طرافاي كتكون هي بحال واحد لانترميديير، واحد الوسيط. Le contrat de travail est une convention par laquelle une personne appelée employé ou salarié s'engage moyennant une rémunération en argent appelé salaire. يعني كونترا ترافاي بحال قلتي واحد العقده اللي كتجمع كيكونوا فيها جوج الاطراف، كيكون فيها لومبلويور ولا لو سالاريي، وكيكون فيها لومبلويي وكيكون فيها لومبلويور. بيان سور هاد لو سالاريي كيدير واحد الطرافاي المجهود، اون كونتر بارتي خاصو كياخذ شي حاجه على داك المجهود اللي دار. هذه كنسميوها يا اما ريمونيراسيون ولا سالير. بيان سور راه كيتخلص اون ارجون، هذا كنسميوه هنا c'est-à-dire هاد الكونفونسيون par lequel une personne appelée employé ou salarié s'engage moyennant une rémunération en argent appelé salaire. Contrat à durée déterminée. كاينين 3 types ديال لي كونطرا. كاين contrat à durée indéterminée هي اللي كنسميوها CDI est un contrat de droit commun. Le contrat à durée indéterminée n'est pas obligatoirement écrit. ماشي زعما خاصها تكون كتابي، تقدر تكون غير اوغال. L'employeur peut être une personne morale ou la personne physique et le salarié est obligatoirement une personne physique. بالنسبة للمشغل اللي هو l'employeur يمكن ليه يكون une personne physique، يكون شخص عادي عنده السميه ديالو الكنيه ديالو لا كارت ناسيونال، ولا يكون بيرسون مورال. كنهضروا على بيرسون مورال، كنهضروا على شي حاجه معنويه بحال الشركات. بيان سور هنايا هذا المشغل كيكون عنده السميه، كيهضر بالسميه ديال لا سوسيتي ولا لونتربريز. بيان سور هنايا كنهضروا يا اما يمكن ليه يكون بيرسون فيزيك ولا بيرسون مورال، ولكن بالنسبه لو سالاري اوبليغاتوارمون خاصو يكون بيرسون فيزيك. علاش؟ حيت عنده سميه وعنده كنيه، عنده لا كارت ناسيونال، عنده لادريس، عنده بزاف ديال لي زانفورماسيون كيكونوا بيرسونيل اللي شفنا في لانتويتي بيرسونا، سيتادير كنعرفوا الشخص autant que personne physique. Contrat هذه بالنسبه للكونترا à durée indéterminée، ما يكونش عندها واحد الاجل، كتكون لانفيني، ما كاينش عندها واحد لا ديوري. سيتادير كنقولوا باغ اكزومبل غتوصل ل 2020 غتكمل 2020 صافي، ما سيتادير غادي يمكن لها تبقى غاديه حتى لانفيني. بالنسبه للكونترا à durée déterminée كتكون محدده، الاولى غير محدده، الثانيه كتكون محدده عندها واحد الاجل ديالها. Un contrat à durée déterminée ne peut être conclu que dans certaines hypothèses et pour l'exécution des tâches bien précises. يعني هذا الكونترا ديال اللي كنسميوها CDD ولا contrat à durée déterminée كيكونوا عندها واحد كتكون واحد كنستعملوها الا كانوا واحد لي زيبوتيز، واحد الفرضيات. شنو الفرضيه؟ كنقولوا
باغ اكزومبل واحد غنجيب واحد السيد غير دير لينا غير واحد ليكزيكسيون ديال واحد لاطاش بريسي بيان سور شنو كنديروا فيها يا اما كنديروا فيها كنمونسيوني فيها باغ اكزومبل لا دات باغ اكزومبل غيخدم غتخدم غير شهر بحال دابا لي زاكتيفيتي اللي كيكونوا سيزونيير ولا شي حاجه كنقولوا بان راه غتخدم غير في الصيف غتخدم غير من شهر 6 حتى شهر 9 من بعد صافي هذيك الكونطرا ما كتبقاش خدامه الي اوبليغاتوارمون ايكري هنايا في هاد في السي دي دي خاصها تكون ولا بد خاصها تكون مكتوبه هاد الكونطرا الاولى خاصها يمكن لها تكون مكتوبه ولا يمكن لها تكون ايكري ولا اورال بالنسبه للسي دي دي خاصها تكون اوبليغاتوارمون ايكري كوم سون لانديك il est limité dans le temps كتكون عندها واحد الاجال باغ اكزومبل عام عامين ما كتكونش ديباسي عامين هذه كتكون سي دي دي كاينين واحد سيتادير كاينين شركات اللي فاش كتمشي كتخدم كدوز واحد لومبوش وكتقبل باش تخدم كيكونوا كيديروا لك واحد البيريود ديسي كيجربوا كيشوفوك واش كابابل باش تخدم كيشوفوا الكومبورتمون ديالك من بعد هما كيشوفوا واش غيديروا لك الكونطرا ديوري انديتيرميني ولا كونطرا ديوري ديتيرميني سا ديبون على البوست ديالك ولا على السالير ولا سا ديبون هادو سيتادير الكونطرا انديتيرميني ماشي لو سالاري اللي كيعزلها لومبلويور هو اللي كيوضعها ندوزو دابا les droits et obligations du salarié les droits هما الحقوق le salarié a le droit à une rémunération qui correspond à sa qualification professionnelle et au travail fourni يعني هذاك لو سالاريي عنده الحق باش يتخلص في الاخر الشهر ياخذ الخلصه ديالو يا اما كنسميوها ريمونيراسيون ولا لو سالير يا اما لو سالير الريمونيراسيون يا اما كنوضعوها على داك لي كاليفيكاسيون بروفيسيونيل سيتادير لي ديبلوم اللي عندك داك لو سالاريي على ليكسبيريونس ديالو الكومبيتونس ديالو ولا على لو طرافاي فورني ديالو هادو هما باش كنحددوا هاد الريمونيراسيون الا ايغالمون droit au repos hebdomadaire بيان سور في السيمانه ما يمكنش شي واحد يخدم من الاثنين حتى الحد نون ستوب كيكون عنده باغ اكزومبل السبت والحد راه كيكون ديالو خاصو كيرتاح ديالهم هذا كيتسمى لو روبو hebdomadaire او كونجي انويل بي هو اللي شفنا يعني كيخدم ما يمكنليش يخدم عاوتاني 12 شهر كامل يبقى خدام دونك كيكون عنده شهر في العام كيرتاح وبيان سور هذا الكونجي كيكون بي على روتريت كيكون عنده الحق ما بيان سور ما يبقاش ما يمكنش هذا لو سالاري يبقى خدام حياته كامله دونك كيكون واحد لاج ليميت ديال التقاعد كيوصل على حساب كاين اللي دايرين 57 كاين اللي دايرين 60 كاين اللي دايرين 62 سا ديبون على هذاك لومبلويور كي داير بيان سور كيوصل هذا لاج ما كيبقاش عنده علاقه مع لا سوسيتي كيوصل التقاعد بيان سور خاصو يكونوا عنده ديجا هو عنده دي كوتيزاسيون يا اما في لا سي ان اس اس ولا في واحد لي كاس ديال الروتريت بيان سور فاش كيوصل ديك لاج ديال التقاعد بيان سور لا سي ان اس اس هي اللي كتبدا كتخلصو فاش كيوصل لاج ديال التقاعد لا سيكوريتي سوسيال هي يكون هذا السيد يكون عنده التغطيه الصحيه لا سي ان اس اس هي لا كاس ناسيونال دي سيكوريتي سوسيال بيان سور خاصو يكون عنده اديري بعدا فيها يكون منخرط فيها وكيكونوا سيتادير كاينين لي كوتيزاسيون كاينين في لا سي ان اس كاينه واحد لابار اللي كيخلصها المشغل كتسمى لابار باترونال وكاين واحد لابارتي اللي كتبريليفا من السالير ديال لو سالاريي كتسمى لابار سالاريال وكيكونوا جوج ديال لي ريجيم كيكون واحد الريجيم ديال التقاعد وكيكون واحد الريجيم ديال لامو هو لاسيغونس مالادي اوبليغاتوار بالنسبه لي زوبليغاسيون هما الالتزامات ولا الواجبات le salarié est tenu d'accomplir avec aptitude selon les règles de l'art la prestation du travail
يعني هذا المشغل هذا لو سالاريي خاصو يدير ديك الخدمه بيان سور هو اكسبتاسنا واحد الكونطرا دونك خاصو يدير الخدمه ديالو على اكمل وجه وغيديروا دون لي ليميت ودون لي نورم اللي كتقتضي عليه القانون ديال الشغل يعني يخدم دون لي نورم ودون لو كادر ديال الريسبي ديال ليجيسلاسيون دو travail. Il doit exercer les instructions de l'employeur. C'est-à-dire l'employeur كيعطي واحد لوغد ولا كيعطي واحد لاطاش باش يدير ليكزيكسيون هذاك لو سالاريي خاصو اكزيرسي خاصو اكزيكوتي داكشي اللي كيقول ليه المشغل ديالو. L'exécution de ces instructions engage sa responsabilité. بحال دابا الا قال ليه المشغل ديالو يدير شي حاجه ولكن دائما كنقولوا في نطاق الشغل قال ليه يدير شي حاجه وما بغاش لو سالاري يرفض دونك هو كيتحمل المسؤوليه وعنده هذاك المشغل ديالو عنده الحق يا اما يدوزو في المجلس التأديبي ولا يتخذ في حقه الاجراءات اللازمه sauf en cas de force majeure ou de motif grave. الا دار شي فوت غراف ولا شي حاجه راه ليسونسيمون سيتادير طرد وما كيكونش طرد تعسفي حيت داك لومبلويور دار الريزيلياسيون ديال الكونطرا ولا ديال ليسونسيمون ديال داك السالير علاش كيكونوا عنده لي جوستيفيكاتيف كيكون عنده الدلائل بانه راه داك السي راه دار واحد الموتيف غراف ولا دار شي حاجه دونك هذاك كيستلزم الطرد ديالو ولا الفصل ديالو عن الشغل. دابا نشوفوا droits et obligations de l'employeur. دابا شفنا لي droits et les obligations ديال لو سالاريي دابا نشوفوا ديال l'employeur. بالنسبه لي droits l'employeur exerce un double pouvoir, un pouvoir disciplinaire et un pouvoir de direction. هذاك المشغل بحال كيكون كيطبق واحد البوفوار واحد السلطه ولا واحد القوه. هذا البوفوار كيكون يا اما بوفوار ديسيبلينير يعني توجيهي كيوجه داك لومبلويور كيفاش خاصو يخدم شنو هما الاخلاقيات ديال المهنه كيفاش الكومبورتمون ديالو و بيان سور ان بوفوار دو ديريكسيون. لو ديريكسيون سيتادير هو اللي كيكون هو لو ديريكتور هو اللي كيكون الرئيس ديالك اي حاجه عطاها لك خاصك تنفذها. بالنسبه لو بوفوار ديسيبلينير l'employeur tire du contrat du travail une autorité juridique sur son employé. يعني كيكون عنده c'est-à-dire يمكن ليه يتاخذ في حقه واحد الاجراءات اللي هي بحال دابا كان شي السالاري ما كيخدمش مزيان يمكن ليه يدوزوه في المجلس التأديبي ويتاخذوا يعطيو عقوبات يا اما الميزابي يوقفوا واحد المده ولا يحيدوا ليه من الصالير هادو سيتادير كيكونوا واحد البوفوار اللي كيعطيه ليه القانون لهذاك المشغل باش يديروا علاش حيت داك لو سالاري دار واحد الفوتيف وخاصو يتأدب على داك الشيء اللي دار. Celui-ci doit être discipliné. En effet, le manquement à la discipline expose le salarié à des sanctions disciplinaires graduées. Bien sûr, par exemple, واحد لو سالاريي ما كيخدمش مزيان كيجي معطل كيدير بزاف ديال لي فوت باغ اكزومبل في النوبه الاولى لو بوفوار ديسيبلينير يمكن لينا في النوبه الاولى نعطيوه انذار شفوي. الى المره الثانيه عاوتاني عاود نفس الخطا ولا زاد في الحده ديالو يمكن لينا ناخذو في المره الثانيه ناخذو ان بروسي فيربال غنديروا واحد المجلس التأديبي وغنديروا واحد المحضر وغناخذوا غنديروا ليه واحد لي سانكسيون غناخذوا نديروا ليه عقوبات يا اما نحبسوا على الشغل واحد المده ولا نقطعوا نديروا ليه واحد الاقتطاعات من الصالح. هادو واحد بحال كنديروهم واحد الطريقه ردعيه باش نردوا نقولوا لهذا لو سالاريي بانه راه خاصو يكون ديسيبلينير ما خاصوش يكون كيدير لي فوت ما خاصوش يكون كيدير سيتادير مشاكس كيدير البلباله في الخدمه وهذا الشيء.
Nous le pouvoir de direction. L'employeur exerce le pouvoir de diriger son entreprise, c'est-à-dire avec l'employeur هو اللي كيكون كيديريجي، هو اللي كيسير ولا كينظم الشركه ديالو بيان سور. سي لوي كي امبوش، هو اللي كيشوف الناس البوست شنو اللي خاصو يخدم، هو اللي كيعزل شكون اللي خاصو يخدم وشكون اللي ما خاصوش يخدم. répartit les tâches et déterminer les cadences de la production. Par exemple, هذا البوفوار ديريكسيون هو اللي كيحدد كل واحد شنو هما لي تاش، شنو لي تاش هي داك لو طرافاي اللي كديرو نتايا. كيعطوك واحد الوظيفه ولا واحد كيعطوك واحد المهمه خاصك ديرها. هذيك المهمه يا اما كتغير ولا كتبقى، سيتادير لي تاش اللي كديرهم اليوم كتعاودهم الغدا. سيتادير هو اللي كيدير الريبارتيسيون، هو اللي كيفرق هاد المهام ولا هاد الوظائف. et déterminer les cadences de production. Par exemple, là كنهضروا على واحد ليزين، بيان سور هذاك البوفوار دو ديريكسيون هو اللي كيحدد كيفاش الوتيره ديال الانتاج، واش خاصهم يزيدوا في الوتيره الانتاج ولا ينقصوا منها. هادو c'est-à-dire la cadence de la production. بالنسبه les obligations, l'employeur doit rémunérer le salarié et prendre toutes les mesures de prévention des accidents de travail et des maladies professionnelles. الواجبات اللي ديال لومبلويور، خاصو يخلص لو سالاري ديالو. علاش؟ لو سالاري خدام في الشركه كيدير واحد المجهود، كيجي في الوقت كيخدم، دونك خاصو المشغل خاصو يخلص داك لو سالاري في الوقت المحدد. et prendre toutes les mesures de prévention. خاصو يدير جميع الاحترازات ولا جميع الشروط باش يحمي داك لو سالاري. مناش يحميه من لي زاكسيدون طرافاي، هما حوادث الشغل و لي مالادي بروفيسيونيل. باغ اكزومبل كيكون شي شركه باغ اكزومبل كيكون شي واحد كيجيب ليهم شي مرض بحال اللي كاين دابا، شي مرض معدي يمكن ليه يأثر على السلامه ديال المستخدمين الاخرين. بالنسبه ندوزو دابا لا سيساسيون دو كونترا دو طرافاي. راه كما شفنا من قبل في البارتي الاول، شفنا بان كاينه لا سيساسيون كاين سسبوند. غنشوفوا دابا لا سيساسيون دو كونترا دو طرافاي. كاينه سيساسيون بروفيزوار هي مؤقت. شنو كيكونوا واحد الظروف قاهره اللي ما يمكنش داك لو سالاري يجي يخدم. لا مالادي نون بروفيسيونيل، باغ اكزومبل شي واحد مرض ولكن شي حاجه ما مرضش في الخدمه ولا وقعت ليه واحد لاكسيدون خارج الخدمه ولا شي حاجه، كتكون هاد لا مالادي نون بروفيسيونيل. لا مالادي دون كورت دوري du salarié suspend le contrat. باغ اكزومبل شي واحد مريض، دونك هاد الكونطرا بحال كتبطل غير واحد الفتره مؤقته. علاش؟ حيت داك لو سالاري مريض، دونك بحال كتكون هذيك كتكون كان ديزاكتيفيو ديك الكونطرا بوغ اون بيريود ديال المالادي. لو سالاري مالاد او فيكتيم دان اكسيدون، الا كان هذا لو سالاري مريض ولا تعرض لواحد الحادثه خارج على المؤسسه ولا البلاصه اللي كيخدم فيها، خاصو يدفع، يعلم المشغل ديالو في ظرف 24 ساعه. et tenu d'avertir son employeur dans les 24 heures qui suivent la maladie ou l'accident. الا وقعت ليه، الا كان مريض ولا وقعت ليه اكسيدون في ظرف 24 ساعه خاصو يعلم المشغل ديالو. يا اما الا ما كانش هو قادر يديبلاصا كيصيفط واحد من العائله ولا شي حاجه، كيصيفط السيرتيفيكا ميديكال. دابا راه كيتصيفطوا، يقدر يسكانيها ولا يصيفطها باغ ايميل. المهم كاين لي موان يستعمل اي موان بغا باغ تليفون. لا موندغ دي شوز هي يعلمو بالتليفون، يقول لي انا راه مريض لو وقعت لي اكسيدون، باش لومبلويور يمكن كيعرف بان راه داك السيد راه عنده واحد الموتيف اللي جعلو يتغيب، راه ما ناضش وتغيب هكاك. لا ميز ا بي. L'employeur peut sanctionner son salarié pour manquement à la discipline
ou insuffisance de productivité. لا ميزابي هي كتوقف شي واحد كتوقفوا على يا اما هو ما مأدبش كي ما في التعامل ديالو مع المشغل ديالو ما مزيانش الكومبورتمون ديالو طريقه المعامله ولا ما هذا لو سالاريي ما كيخدمش لينا كيجي وما كيخدمش نون برودكتيف ما كتستافد منه الشركه حتى شي حاجه هاد لومبلوايور المشغل كيمكن ليه يتخذ واحد الاجراءات تاديبيه ولا جذريه بالنسبه في حق هذا المستخدم كيحبسوا على الشغل ديالو كيقول ليه راه فوالا راه ما تخدمش 3 ايام ولا 4 ايام علاش حيت انت راه ماشي ما كتخدمش مزيان ولا شي حاجه المهم كيكون داكشي جيستيفيي بيان سور هذيك النومبر اللي كيكون هو موقف على العمل بيان سور راه ما كيتخلصش فيه ما كيتخلصش في داك لي جور اللي كتكون فيه لا ميزابي la cessation définitive c'est-à-dire هي اللي كنسميوها الريزيلياسيون دو كونطرا c'est-à-dire ما c'est-à-dire ديك الكونطرا دو طرافاي بحال كنلغيوها كاينين بعدا خاصنا نعرفوا لي كوز امبوتابل على لومبلوايور بالنسبه هادو واحد الظروف كيكونوا قاهره اللي كتجعل المشغل كيحبس الخدمه ديالو لو بروغري تكنيك لو ديفلوبمون دو نوفيل ميثود يعني الا بحال باغ اكزومبل كانت واحد ليزين واحد لا سوسيتي كانوا خدامين بواحد لا تكنولوجي وجات واحد لا تكنولوجي وحده اخرى وخدامين بها لي دوت كونكورون ولكن هذيك الشركه ما خدامش ولكن بويسكو ما بقاش كدير واحد لا كتخدم بواحد لا تكنولوجي ولا بواحد لا تكنيك بيان سور ما يبقاش يشري منها حتى شي واحد دونك السيد دار فايت ما بقاش خدام ولا لو ديفلوبمون دون ميثود باغ اكزومبل شي حاجه تطورات في لورغانيزاسيون دو طرافاي شي حاجه اللي كتفرض ولا كتوجد على لومبلوايور باش يحبس الشركه ديالو ما يبقاش خدام هذا الشيء اللي قلنا دابا كيفرض ولا لومبلوايور كيولي مجبور باش يحبس وما يبقاش خدام وبيان سور ما بقاش خدام هو هذاك لو سالاري حتى هو ما يبقاش خدام هاد بوف entraîner la suspension d'emploi bien sûr هذاك السيد راه حبس يا اما دار فايت ولا شي حاجه بيان سور راه ما يبقاش هو اصلا دار فايت وما بقاش خدام ما يمكنش يبقى مخدم داك لو سالاري وكيخلصو هو اصلا هو ما كيبيع والو ما كينتج والو دونك فهاد لو كا بحال لو كا اللي كاينه دابا دو ميم لا كريز ايكونوميك ولا دابا اللي كاينه في هاد دابا هاد لا بانديمي لي بانديمي اللي كاينه دابا ديال كورونا لزمات على بزاف ديال المصانع باش يحبسوا كاينين اللي غيحبسوا غتكون عندهم واحد السيساسيون غير بروفيزوار ويرجعوا وكاينين اللي غيحبسوا ديفينيتيف بالنسبه لي كوز امبوتابل او سالاريي لي كوز امبوتابل او سالاريي سون نومبروز كاينين بزاف ديال لي كوز il peut commettre une faute grave هنا c'est-à-dire كتكون لا سيساسيون ديفينيتيف هي اللي كنسميوها ليسونسيمون هي نديروا ليه غنطردوه ولكن خاصو يكون شي فوت غراف شي حاجه اللي ما يمكنناش نسمح باغ اكزومبل الفول الا كاين كيشفر ولا شفر شي حاجه ليفريس كيجي سكران للخدمه ولا لقاو سكران في الخدمه سابوتاج كيدير لهم كيقول لهم انا باغ اكزومبل رقبت عليكم شي معلومات الا جريتو عليا راه غنفضحكم ولا شي حاجه كيدير لهم سابوتاج ولا كيدير لهم الشونطاج هادو كيتسموا فوت غراف c'est-à-dire licenciement cessation définitive ديال contrat la ديال travail كاينين les causes imputables à la nature du contrat qu'une cessation du contrat à durée déterminée. Le contrat de travail à durée déterminée expire à la fin de l'échéance qu'il prévoit. Avec le contrat de durée indéterminée, par exemple, le 6
juin 2012 صافي راه وصلت l'échéance ديالها. دونك هذيك الخدمه سي كتسموها cessation nature. Les parties peuvent renouveler le contrat à durée déterminée qui arrive à expiration. Par exemple, كاينين شركات اللي كيخدموا بهذا الكونترا durée déterminée. Par exemple, كتخدم عامين، اون فوا كتسالي ديك العامين كيعاودوا كيجدوا معاك عامين. هذه كتسمى سيتادير يمكن لينا ديك الكونترا اللي سالات يمكن لينا نغونوفليوها نجددوها. Le non-renouvellement ne donne lieu à aucun indemnisation de l'employeur ou de salarié. علاش؟ حيت كنكونوا حنايا باغ اكزومبل وصلت ليشيونس ديالها وما بغيناش نجددوها. دونك هنايا راه ما صافي راه وصلت الاجل ديالها، دونك الكونطرا ديالها راه تريزيليات. دونك في هاد الحاله حتى واحد ما كيكونوش تعويضات بالنسبه لومبلويور والسالاري، ولا ما كيكونوش بالنسبه للسالاري بالنسبه لومبلويور، حيت داك الكونطرا وصلت لا فان ديالها. Cessation du contrat à durée indéterminée. En réalité, l'initiative de résiliation de ce genre de contrat vient très souvent de l'employeur. Parce qu'on a droit à le contrat durée indéterminée اللي ما كيكونش فيها واحد الاجال، كتكون مفتوحه. قليل فين كنلقاو لومبلويور بغا يريزيلي كتجي سيتادير l'initiative de résiliation كتجي من عند لومبلويور. كيكونوا الاغلبيه كيكون لومبلويور كيكون ساتيسفي وكيكون لو سالاريي ساتيسفي. قليل الا كيوقع شي فوتيف كراف ولا شي حاجه عاد كنديروا الريزيلياسيون ديال هذا الكونترا اللي سي دي. aussi le législateur et les tribunaux c'est-à-dire المشرع ولا المحاكم ont-ils limité la portée de ce droit de résiliation unilatérale. ما يمكنلكش تجي انا باغ اكزومبل قلنا الكونترا خاصو يكونوا فيها جوج الاطراف، خاصو يكون فيها المشغل وخاصو يكون فيها المستخدم. ما يمكنش نجي انا من جهه وحده ونفسخ العقده نحبس ديك العقده، يا اما من جانب ديال لومبلويور ولا من جانب ديال لو سالاري. خاصهم يكونوا يتفقوا بيناتهم بانهم راه غير ريزيليو ديك الكونترا، ما يمكنليهاش تكون من طرف واحد unilatéral du contrat de travail à durée indéterminée. D'abord ندوزو للسولد دو كونت. Sous le compte, ce document doit mentionner sous peine de nullité un certain nombre de dispositions énumérées par la loi. Sous le compte هي شي واحد باغ اكزومبل يا اما هو ديميسيونا كتكون هنايا سيتادير هو ديميسيونا ولا كيكون تراضي بين الطرفين. بيان سور شي سول تو كونت كياخذوا المستحقات ديالو، هي ديك البيريود اخر بيريود خدم بحال الشهر الاخراني و بلوس الا كانوا كيتسالوه شي حاجه في الكونجي ديالو ما خارجش، بيان سور خاصو يتخلص في داك الكونجي ديالو اللي ما خرجش فيه، كياخذ المستحقات ديالو كاع داكشي اللي كيشال لك الشركه. هذا كيتسمى سول تو كونت حيت من بعد هذاك لو سالاري ما غاديش تبقى عنده حتى شي علاقه بلا سوسيتي. هذا كيتسمى الاس تي سي، هو كياخذ الحساب ديالو، كان بالعربيه كنقولوا صافي راه خدا حسابه، كياخذ الحساب ديالو، كياخذ المستحقات ديالو والواجبات ديالو اللي كيضمنها ليه القانون. هذا كيتسمى سول تو كونت سيتادير فاش كتكون سيساسيون سيتادير ديفينيتيف. يا اما لا اغلبيه كيكون هنا كيكون لو سالاريي هو اللي كيحط الاستقاله ديالو، هو اللي كيديميسيون كياخذ لا اس تي سي. Le salaire, contrepartie de l'exécution de la prestation de salaire de travail. Bien sûr, قلنا بان لو سالاريي كيكون كيخدم كيدير واحد المجهود كيقدم واحد الخدمه لديك الشركه، بيان سور خاصو ياخذ المقابل ديالو. هذا المقابل هو اللي كنسميوه السالير ولا كنسميوه rémunération. Occupe une place essentielle dans le droit de travail. مهمه لو سالير ولا ريمينيراسيون شي حاجه مهمه اللي كتكون خاصها تكون في الدروا دو طرافاي ولا خاصها تكون في الكونطرا دو طرافاي. هذه ضروريات. علاش؟ هذاك دوك لو سالاري كيخدم، علاش كيخدم باش ياخذ الفلوس، باش يكون عنده واحد الريفوني. دونك هذه خاصها تكون مونسيونيه في الكونطرا دو طرافاي.
كاين البوربوار. Les pourboires sont des sommes d'argent versées par les clients aux salariés en contact direct avec la clientèle. الناس اللي كيكونوا خدامين لي سالاريي كيكونوا عندهم اللي كيكون معاهم الكونتاكت ديريكت سيتادير مباشر مع الكليونتيل كيعطيوهم البوربوار ديالهم. هذاك البوربوار ديالهم كاين بعض المرات كنحسبوا هذاك البوربوار بحال واحد كومبليمون ديال داك لو سالير، بحال الناس اللي خدامين في القهوه سرباي كيدوروا معاهم الكليان، هذاك حتى هو راه يمكن ليه يدخل بانه واحد لابارتي ديال ولا واحد الكومبليمون ديال لو سالير. لا كارت دو ترافاي. لا كارت دو ترافاي هضرنا عليها من قبيله بان قلنا المشغل خاصو يعطي لذاك المستخدم اللي عنده خاصو يعطيه واحد كتسمى اما لا كارت بروفيسيونيل ولا كارت دو ترافاي. à défaut d'un contrat de travail écrit ou d'une lettre d'engagement, l'employeur est tenu de délivrer une carte de travail à chaque salarié. اصلا بعدا الكونترا كيكون فيها مذكور فيها هذاك لو سالاريي شنو هو البوست ديالو السالير ديالو داك الشيء. هنا راه كاينه واحد هذا الدوكيومون راه كيقول بان راه السيد خدام في هذه الشركه في هذا البوست الفلاني، ولكن ابار هذاك لو كونترا دو ترافاي خاص شنو لومبلويور خاصو يعطي واحد لا كارت بروفيسيونيل واحد دو ترافاي ولا كارت دو ترافاي لكل سالاري فيها السميه والكنيه لا دات دو ريكروتمون فوقاش خدم ديك الشركه الماتريكول ديالو البوست ديالو اكسيتيرا. هذوك لي زانفورماسيون كيكونوا في الكارت دو ترافاي ولا الكارت بروفيسيونيل. Le bulletin de paie. Le bulletin de paie, c'est un document comportant un certain nombre de mentions qui permet de renseigner le salarié sur les modalités de calcul de sa rémunération. Bulletin de paie, راه هو في الاخر الشهر كيجي السالير بيان سور كيدوز ليه في الكونت ديالو كيدوز ليه المونطون جلوبال، ولكن الديتاي ديالو باش يعرف السالير دو باز شنو يعرف لي كوتيزاسيون ديالو يعرف ليير ديالو يعرف هاد لي زانفورماسيون خاصو يمشي للبولتان دو باي باش كيعرف الديتا ديال هاد لي زوبيراسيون اللي كيكونوا. بيان سور هاد لي دوكيومون هاد لي زوبيراسيون كيكونوا في البولتان دو باي. البولتان دو باي من حق لو سالاري ياخذ البولتان دو باي ديالو باش يعرف اشنو السالير ديالو دو باز، اشنو هما لي زور سوبليمونتير اللي خدم، اشنو هما لي بريم اللي كيكونوا عنده اكسيتيرا. كيكون فيه المونطون بروت وكيكونوا فيه لي روتوني ولا كيكون فيه ليير باغ اكزومبل ولا لي كوتيزاسيون شي حاجه كيبقى ليه لو مونطون نت. داك لو مونطون نت هو اللي كيتفيرسا ليه في لو كونت بانكير ديالو. ندوزو لو ليفر دو باي est un registre qui est obligatoirement tenu dans chaque entreprise et doit reproduire proprement et par ordre de date toutes les mentions portées sur le bulletin de paie. قلنا بأن البولتان دو باي من حق أي سالاري. بيان سور في لي زونتربريز كيديروا واحد الريجستر كيديروا سيتادير فاش داك لو سالاريي كياخذ لو بولتان دو باي ديالو كيستني بانه راه فلان الفلاني راه خدا البولتان دو باي ديالو ديال الموا الفلان الفلاني، سيتادير بانه هذاك لو سالاري كيطالب بان البولتان دو باي هو حتى المشغل خاصو يحمي راسو اون كا ديال لانسبيكسيون، حيت او بعض المرات كيجي كتكون في واحد لا سوسيتي ولا واحد لونتربريز كيجي لانسبيكتور دو ترافاي، اول حاجه كيسولك كيقول لك واش كتاخذ البولتان دو باي ديالك. تقدر نتايا تكون عندك كونفلي مع ديك الشركات وتقول لهم لا انا ما كناخذش البولتان دو باي. ايوا هاد لا سوسيتي كتعطيك البولتان دو باي ولكن انت بغيتي تطيع عليها الباطل، لاش غير يرجعوا لهاد لو ليفر دو باي، هو داك الريجستر اللي فاش كتاخذ البولتان دو باي كتسني فيه. هذاك الشركه كتحمي راسها بانها راه عطات البولتان دو باي لواحد الدوكيومون اللي هو من حق داك راه خداه. دونك هذا c'est un enregistre qui est obligatoirement tenu dans chaque entreprise. Le salaire de base constitue la rémunération perçue par le salarié en contrepartie de sa prestation de travail. Le salaire de base هو داك
سيتادير ما داك لا باز اللي كتكون المينيموم، عاد كيتزاد كيكون السالير دو باز، عاد كيتزادوا عليه لي زيغ سوبليمونتير، كيتزادوا عليه لي بريم، كيتزادوا عليه زافونتاج سوا اون نيميرو ولا اون ارجون اكسيتيرا. المهم كيكون واحد لو سالير دو باز، داك لو سالير دو باز هو اللي كيديرو السالير دو باز هو اللي كياخذ داك لو سالاري اون كونتر بارتي ديال واحد الخدمه ولا واحد لو طرافاي اللي كيديرو في واحد الشركه. كاين les heures supplémentaires et celles effectuées au-delà de la durée légale de travail. هما السوايع الاضافيه، الساعات الاضافيه اللي كيخدم. باغ اكزومبل عندك كتخدم من 8 ل 4، الا خدمتي بيان سور الا خدمتي كنت كتزيد الخدمه من بين 4 ل 6 بيان سور راه خاصك تخلص في هذوك الساعتين اللي زدتي. حيت علاش؟ حيت القانون كيقول لك تخدم باغ اكزومبل اللي هي اما من 8 ل 12 جوج 6 ولا تخدم ستادير كونتينيو من 8 حتى 4. ستادير كيكون عندك القانون ولا قانون الشغل كيقول لك راه عندك واحد السوايع اللي هما قانونيه خاصك تخدم فيهم. خدمتي فوق هاد خارج هاد الساعات القانونيه خاصك تاخذ سوايع اضافيه وخاصك تخلص فيهم. كاينين لي زانديمنيتي sont des sommes d'argent attribuées à un salarié en répartition d'un dommage au préjudice. C'est-à-dire, par exemple, درتي واحد par exemple كنتي خدام في واحد الشركه وبيان سور خسرتي ليه الماتيريال، عاطينك بيسي ولا شي حاجه وخسرتيها وانت درتيها اكسبري، بيان سور خاصهم يديروا لك واحد خاصك تخلص، حيت انت درتي واحد خسرتي داك الماتيريال ولا لحقتي واحد الضرر بهذاك المؤسسه، بيان سور خاصهم تخلص داك الشيء داك الدوماج ولا داك البريجوديس اللي درتي داخل ديك الشركه خاصك تخلص هذوك لي زانديمنيتي. بالنسبه كاين لي زافونس et à compte. Une avance consentie à un salaire au cours d'une période est récupérée sur son salaire à la fin de cette période. Par exemple, كيكون واحد لي سالاريي وبيان سور كاينين اما كيكون عنده واحد الظرف قاهر ولا شي حاجه كيكون عنده خاصو الفلوس، كيمشي كياخذ افونس سور سالير. افونس سور سالير هي يا اما كيكون افونس سور سالير باغ اكزومبل كتقول لهم بغيت واحد 1000 درهم حتى الشهر الجاي وحيدوها ليا، ولا كتاخذ واحد المونطون باغ اكزومبل تقدر تاخذ 10000 وهنا كتاخذ بحال خديتي واحد البري سوسيال وبيان سور هذاك 10000 غتبقى تخلصها، تقدر تخلصها على 10 شهور، كل شهر يبداو يحيدوا لك 1000 درهم. يا اما كتاخذ واحد لافونس سيتادير كتاخذ لافونس من السالير ديال اللي مازال ما تخلصتيش فيه، هذا كيتسمى افونس سور سالير. اون فوا كيجيك كيدخل لك السالير ديالك كيحيدوا اول حاجه كياخذوا داك لافونس، ولا كيكون بري كيكون ريبارتي سور بليزيور موا. هذا l'avance ou la compte. Les oppositions. Une partie du salaire doit être saisie entre les mains d'un employeur par une créance du salarié suite à un jugement. Par exemple, كيكونوا les oppositions par exemple شي واحد عنده شي كونفلي طلق مرتو وعنده الدراري وعنده هو خدام في البريفي وما كيبغيش يعطي النفقه، كيبغيش يعطي النفقه للمرتو داكشي. كاين المراه كتمشي كتدعي كيجيبوا ليه كتعرفوا الشركه وداكشي كيجيبوا واحد الورقه للشركه من عند المحكمه كيقولوا له هذا السيد راه ما كيخلصش المستحقات ديالو، ما كيخلصش النفقه ديالو. شنو كيبداو كيديروا هذاك لا سوسيتي اللي خدام فيها كيبداو كيديروا ليه اقتطاعات بحال كيديروا ليه بريليفمون على سورس من المنبع، السالير ديالو كيقبطوه المونطون النات اللي غيخلص كيحيدوا منه داك النفقه ديال المراه وديال الدراري، لو غيست اللي كيبقى ليه كيعطيوه ليه هو. سوسون هذاك كيتسموا دي زوبوزيسيون اللي كيكون عنده باغ اكزومبل شي حاجه كتسالو ما بغاش يخلص شي كريدي ولا شي حاجه، كيجيو عنده لديك البلاصه فين خدام وكيجيبوا واحد الورقه بانه راه السيد راه ما كيبغيش يخلص كريديات ولا عنده شي حاجه، دونك كيبقاو كيديروا واحد
واحد الاقتطاع من المنبع. وصلنا لا كيس ناسيونال دو سيكوريتي سوسيال هي لا CNSS كلشي كيعرفها. La CNSS est un organisme public. Son rôle est la sécurité dont le but est la subsistance de façon provisoire, c'est-à-dire باش كتحمي داك الاجير من حوادث الشغل، من لي مالادي، التقاعد، هادو c'est-à-dire كتحمي داك الاجير ولا داك المستخدم. اخر حاجه عندنا اما كاين ليا وكاين لي جيا. L'IGR, c'est un impôt direct qui s'applique aux catégories des revenus suivants. Des revenus professionnels, des revenus provenant des exploitations agricoles, les revenus salariaux et assimilés, revenus de la location des biens immobilisés, revenus des capitaux mobiliers. هادو c'est-à-dire هنا كنهضروا على l'impôt global sur le revenu. علاش؟ حيت هنا بحال قلتي كنحسبوا لامبو على ديال العام. بالنسبه للناس اللي خدامين في الفلاحه ولا الناس اللي عندهم واحد المحلات كيكريوهم ولا كيكونوا عندهم واحد لي كابيتو اللي كيكونوا كيعطيوهم واحد لي ريفوني، يا اما بحال لي زوبليغاسيون ولا لي زاكسيون كيكونوا عندهم واحد المداخل. هنا كنحسبوا هاد لي جير على العام كامل، كنحسبوه من لو 1 ان حتى لو 31 12 ان. ولكن بالنسبه لو سالاريي راه كيتخلص كل شهر، يا اما كنخلصوا حنايا اش كنديروا بالنسبه للشركه كل شهر كتقطع داك ليا لامبو سور لو ريفوني كل شهر. بيان سور كاينين لي ترونش انفيريور من 2500 درهم كتكون اكزونيري. ابارتيغ من 2500 راه كاين واحد الباريم ديال ليا كل بلاصه كتابليكا. هذا كنسميوه كيكون ليا علاش؟ حيت كل شهر بيان سور هاد لو سالاريي راه ما كيتخلصش بالعام. كاينين هادو اللي كيكونوا عندهم دي ريفوني انيوال. بالنسبه لو سالاريي راه مونسيول، كيخدم شهر في الاخر الشهر كيتخلص. هذاك ليا كيبدا كيتشهر ديال شهر 1 شهر 2 شهر 3 حتى لاخر العام كنجمعوا دوك الكيوبل ديال لامبو سور لو ريفوني هو اللي كنسميوه لي جيا. غير هذا كيكون سيتادير كيكون عنده مونسيول، الا ضربونا في 12 كيولي انيوال. كانت هذه حاولت نشرح لكم سيتادير بريفمون ونعطيكم لو ماكسيموم ديال لي زانفورماسيون كل ما كيتعلق بقانون الشغل، التشريعات، اي حاجه، المعلومات اللي خاصهم يكون عارفهم ستاجير ديالو، بيسكو هو دابا في دوزيام اني وغيمشي لسوق الشغل، خاصو يكون عارف واحد لي نوسيون، يكون عارف شنو اللي ليه واللي عليه، يكون عارف لي دغوا لي زوبليغاسيون، يكون عنده واحد ليدي. جيسبر نكون قدرت نوصل الميساج